قصتنا بتبتدي في مقابر انجلترا، وبنجد شخصين بيفتحوا القبور بحثا عن الذهب والمجوهرات، لان في الوقت ده في انجلترا كان من اكرام الميت هو وضع كل الاشياء القيمة معاه في الصندوق. وفي وسط ما هم بيجمعوا المجوهرات ظهر راجل تالت غريب، وده دايما بيحصل في المقابر. الراجل ده ابتدى يهزقهم ازاي هم مش محترمين الموتى، وراح على طول هددهم بالسلاح اللي معاه علشان يهربوا. واول ما هربوا راح الراجل ظهر على حقيقته، وابتدى هو ينقب في القبور، ولكنه بيتفاجئ بفار كبير بيعضه وبيسرق منه المجوهرات. وبنجد ان الشخص ده اسمه ماسون، وكان محتاج المجوهرات دي جدا علشان يسدد الديون اللي عليه. فراح عند الديان علشان يستسمحه في كام اسبوع زيادة، علشان الفيران بتسرق كل المجوهرات منه ومش بتسيب له اي حاجة. فالراجل رد عليه بيقول له انت عايز تفهمني ان الفيران بتسرق منك الذهب؟ فقال له صدقني. فالراجل صبره نفذ وقال له بص، لو ما سددتش اللي عليك في خلال 24 ساعة اعتبر نفسك انت اللي في القبر. ماسون راح انتقل لصديق قديم شغال في المشرحة علشان يشوف له كام جثة يمكن يلاقي فيها مجوهرات، وطبعا لو اي حد عنده اسنان ذهب في فكه يعرف يمشي بيها حاله. لكن الراجل اللي في المشرحة رفض تماما، قال له ابدا ما بيعش مبادئي وخليك تفتش في جثث الناس. راح على طول رشاء وراح قال له تعالى اتفضل معايا من هنا. وبالفعل ماسون ابتدى يفتش في كل الجثث وما لقيش اي حاجة خالص، وحس كده ان هو هيموت. واتضح ان صاحب المشرحة كان مخبي جثة راجل فكه مليان بالاسنان الذهب. اول ما ماسون عرف راح شكر الرب وابتدى على طول يخلع في الاسنان، لكن الراجل صاحب المشرحة ابتدى ان هو يمنعه وبيحاول يفهمه ان اهل الراجل على وصول واكيد هيلاحظوا اختفاء الاسنان. وفي وسط العركة ما بينهم بنتفاجئ ان عيلة الراجل بالفعل وصلت، لكن ماسون وصاحب المشرحة كانوا مستخبين. وسمع ماسون زوجة الراجل وهي بتبكي وبتقول انا هحط سيف الملك معاك في القبر تكريما ليك. وابنها بيقول لها يا ماما انت متأكدة؟ السيف ده لا يقدر بثمن. راحت قالت له اخرس، ده عمره ما يغلى على الحاج، انت عبيط ولا ايه؟ وهوب هنا ماسون ابتدى يحس ان الدنيا هتضحك له اخيرا وهيسدد كل اللي عليه، لانه فكر اول ما الراجل ده يدفن يروح يسرق كل حاجه من ضمنهم السيف اللي لا يقدر بثمن. وبالفعل راح عزل الراجل واستنى تماما لحد ما يدفنوه علشان هو يتسحب بالليل ويخلص الدنيا. وبالفعل اول ما العزا خلص والليل ليل راح عند القبور بسرعه، واول ما فتح القبر ملقيش الجثه كانها اتبخرت، ولكن بص في طرف الصندوق لقى الفيران بتسحب جسم الراجل. وطبعا دلوقتي مفيش امل انه يحصل على المجوهرات ولا حتى السيف، ولكنه افتكر انه لو ما عملش كده الديان هيدفنه حي. فقرر انه ينزل ورا الفيران وسط الضلمه والريحه القذره، كل ده علشان الفلوس. وطبعا الفيران عامله انفاق كتير، بس الفكره ان النفق كبير وهو مستغرب ازاي الفيران الصغيره عملت انفاق كبيره كده، وهو اصلا ماسون بيخاف جدا من الفيران. ده حتى في جزء من القصه ان هو بيحلم بكابوس الفيران بتقع عليه من السطح، بس هو استجمع الشجاعه بتاعته ودخل جوه النفق. وكل ما يمشي شويه بيحس ان الارض تحته بتتهز لحد ما فعلا انهارت، لكنها انهارت للاسفل ومؤديه لنفق تاني تماما، والاكسجين في المكان عمال يقل. فالمفروض ان ماسون يرجع دلوقتي ويهتم بحياته وتروح الفلوس، لكن الطمع كان عميق يا عزيزي المشاهد، فاضطر ان هو يتجنب الانفاق الجانبيه واستكمل المشي ورا الجثه. وهو ماشي دخل جذر شجره في عينيه فراح سحبه زي الغبي. انا مش عارف هو متوقع ايه، اكيد الارض هتقع عليه. فبعد ما كانت الدنيا ضلمه وريحه وحشه زاد عليهم الاحجار فوق دماغه، فاخيرا حس ان دي اشاره علشان يرجع. بس بعد ايه يا حبيبي؟ بعد ما الفاس وقعت في الراس مره واحده سرب فران جري عليه، فران من اليمين وفران من الشمال وفران فوق جسمه، طبعا حاجه في منتهى القرف والرعب. وعلشان ماسون يتخلص من الفيران ضرب عليهم نار، بس بدل ما الرصاص تضرب فيه راحت مطيره له صباعه. حرفيا المصائب لا تاتي فرادى. وفاكرين يا جماعه لما ماسون استغرب ان الانفاق كبيره جدا؟ هنا بقى عرف ليه، لانه شاف فار عملاق كل الفيران بتجيب له الاكل لحد عنده. فار بيتميز بحجم كبير جدا واسنان فتاكه، وعلى الرغم ان هو مش بيشوف لكنه بيتميز بحاسه شم مش طبيعيه. فهنا ماسون كان لازم يهدى تماما وما يصدرش اي اصوات، والا الفار هيعمل منه شوربه بني ادمين. فبيبص كده يطمن هل الفار مشي ولا لا، بيرجع تاني مكانه وفجاه لقى الفار بيبص له في وشه. يا نهار اسود، الدنيا خربت تماما. بس لحسن حظه الفار مش شايفه لكنه شامم حاجه غريبه. ماسون يسكت؟ لا. يستغبى ويضرب نار عليه؟ حصل.
راح الفار عطاله واحدة قوية بالمخالب، بس ماسون ما استسلمش وابتدى انه يزحف بسرعة، علما ان هو ضرب رصاصة في رجليه وكمان المخالب بتاعت الفار جرحت له ايديه، ولكنه ما اهتمش بكل دوت. الفار العملاق بيجري وراه فلازم ينطلق، وفجأة سقط في مقبرة الموت، المكان اللي الفيران بترمي فيه كل الفضلات، هياكل عظمية وجثث وحرفيا حاجة في منتهى القرف. وهو في الاول كان مرعوب، بس بعد كده لاحظ ان المقبرة مليانة بالمجوهرات اللي الفيران كانت بتسرقها، شوية ذهب وسلاسل وحاجات من اللي قلبك يحبها. فنظرة الطمع جت عليه تاني، فخد على قد ما قدر من المجوهرات. يمشي ويشكر ربنا على اللي معاه؟ لا، شاف سلسلة رهيبة متعلقة على رقبة الشخص ده، او اللي كان شخص يعني، وحلف ان هو مش هيطلع غير ومعاه السلسلة دي. والفعل حاول ان هو يسلكها وفعلا خدها منه، لكن السلسلة دي كانت سلسلة شيطانية وقومت الزومبي ده من الموت. والزومبي مشي وراه علشان يسترجع القلادة بتاعته، وابتدت عركة ما بينهم شرسة. الزومبي بيحاول على قدر الامكان ان هو يسترجع القلادة، وماسون حالف ما يديها، ولكن اخيرا عرف ان هو يفلت منه، وابتدى ان هو يتسحب للنفق الرئيسي. تخيل كل ده عزيزي المشاهد وهو بالليل وتحت المقابر وفي فار عملاق فوق وتحتيه زومبي، انت متخيل الرعب اللي هو فيه؟ وفعلا اول ما هو وصل للنفق الرئيسي قابل الفار العملاق تاني، وطبعا هو حاليا مزنوق ما بين مصيبتين. لكن مرة واحدة صخرة كبيرة وقعت على الفار، والصخرة ديت قتلته تماما. ابتدت الدنيا اخيرا تبتسم تاني لماسون، وعرف بالفعل انه يخرج من النفق. ولكنه وجد نفسه في صندوق مقفول بإحكام ومش عارف يخرج منه تماما. الدنيا تقف لحد هنا؟ لا، حصلت حاجة من أسوأ الحاجات. الفيران ابتدت تدخل للصندوق ومن كل ناحية، وابتدت تاكل في جسم ماسون. خلصت قصتنا النهاردة عزيزي المشاهد، والحكمة منها انك تقتنع باللي معاك، لان مهما ان انت معاك فلوس وطماع عمرك ما هتحس انك اكتفيت، وكل اللي معاك هيروح حضر. فبس كده، دي كانت قصة من مسلسل The Cabinet of Curiosity، ولو عايز تشوف الحلقة كاملة ما تقلقش، انا سايب لك اللينك في الوصف. فخليك جدع معايا واضرب اللايك المتين. كان معاكم جيو، واشوفكم على خير في قصة جديدة. سلام.